عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا. تخلطت في البلاد، الحمد لله مازال كاين رجال. خرج واحد يتيري وكاع، على بالي غادي يخرجوا les vidéos، الناس تهضر، واحد يتيري ب la kalach في البلاد. منا مزيان كاين الامن تاعنا، تم 2 minutes سكتها. هنا في باري ولا اسبانيا واحد يجيب الخدمة يركع، كيما قال لك يركعهم كاع ويعطيهم 70 دقه وتنخلعوا، اخبار العالم كاع يهضر عليه. هذا جبد كلاش وكاع تم سيطروا عليه. ما على باليش لا فيها موت، لا فيها موت ربي يرحمهم، لا فيها des blessés، ان شاء الله ربي يشافيهم. المهم الحاجة اللي بغيت نباسيها لكم، هذه تصرا في كاع العالم، هادو des attentats. بالك السيد ما على باليش تيقل من راسها ولا كش حاجة. المهم في البلاد راهم باغينها تخلط، وكان تخلط ها هو كيما قال لك. تخيل هادي في كاع الجزائر complet كيما هكا، تير منا ملي انت شكون اللي خاسر؟ امك، اختك، بوك، عندك تما ناسك، عندك فاميلاتك، عندك حبابك، عندك سمو خاسر غير ما خاسرين غير حنا، راك فاهمني. ماذا بينا احنا يكون الامن في بلادنا ويكون ça fait plaisir كي تشوف كيما هكا. والناس لا غالب، شنو تقول لهم من الزوم تما الخلعة احنا ما عندناش، راك فاهم، ما خلعه ما عندناش. aller-retour وقت ارهاب، الشعب ما على باله، صاي عندك شغل هادشي والو. الشعب ما داور، يقول له كمل معاه، كمل معاه، كمل. الحمد لله خرج السلامات وما تبقاش تقعدوا ديروا عليها كما قال لك فوضى عارمة. صاي اللي بغى يهضر هضر شابه، ونسمع بزاف ثاني هضاير كاع ما كانش. ان شاء الله الله يحفظ بلادنا. السلام عليكم. عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا.